بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابي العلوم والحكم. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث، أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ونفعنا بعلومه آمين. قال: حدثنا معل بن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي عثمان قال حدثني عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه على جيش ذات السلاسل، فأتيته فقلت: أي الناس أحب إليك؟ قال: عائشة. فقلت: من الرجال؟ قال: أبوها. قال: فقلت: ثم من؟ قال: ثم عمر بن الخطاب، فعد رجالا. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بينما راع في غنمه عدا عليه الذئب فأخذ منها شاة، فطلبه الراعي فالتفت إليه الذئب فقال: من لها يوم السبع يوم ليس لها راع غيري. وبينما رجل يسوق بقرة قد حمل عليها فالتفتت إليه فكلمته فقالت: إن أخلق لهذا ولكني خلقت للحرث. فقال الناس: سبحان الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإني أؤمن بذلك وأبو بكر وعمر بن الخطاب. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال أخبرني ابن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بينما أنا نائم رأيتني على قليب عليها دلو فنزعت منها ما شاء الله، ثم أخذها ابن أبي قحافة فنزع منها ذنوبا أو ذنوبين وفي نزعه ضعف والله يغفر له ضعفه، ثم استحارت غربا فأخذها ابن الخطاب فلم أرى عبقريا من الناس ينزع نزع عمر حتى ضرب الناس بوطن. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. فقال أبو بكر: إن أحد شقي ثوبي يسترخي إلا أن أتعاهد ذلك منه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لست تصنع ذلك خيلاء. قال موسى: قلت لسالم: أذكر عبد الله من جر إزاره؟ قال: لم أسمعه ذكر إلا ثوبه. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أنفق زوجين من شيء من الأشياء في سبيل الله دعي من أبواب يعني الجنة. يا عبد الله هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الصيام باب الريان. فقال أبو بكر: ما على هذا الذي يدعى من تلك الأبواب من ضرورة؟ وقال: هل يدعى منها كلها أحد يا رسول الله؟ فقال: نعم، أرجو أن تكون منهم يا أبا بكر. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن هشام بن عروة قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات وأبو بكر بالصنح. قال إسماعيل يعني بالعالية. فقام عمر يقول: والله ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: فقال عمر: والله ما كان يقع في نفسه إلا ذاك، وليبعثنه الله فليقطعن أيدي رجال وأرجلهم
فجاء أبو بكر فكشف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبله فقال بأبي أنت وأمي جئت حيا وميتا والذي نفسي بيده لا يذيقك الله الموتتين أبدا. ثم خرج فقال أيها الحالف على رزقك. فلما تكلم أبو بكر جلس عمر فحمد الله أبو بكر وأثنى عليه وقال على من كان يعبد محمدا فإن محمدا صلى الله عليه وسلم قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. وقال إنك ميت وإنهم ميتون. وقال وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات وقتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. قال فنشج الناس يبكون. قال واجتمعت الأنصار إلى سعد بن عبادة في سقيفة بني ساعدة فقالوا أمنا أمير ومنكم أمير. فذهب إليهم أبو بكر وعمر بن الخطاب وأبو عبيدة بن الجراح. فذهب عمر يتكلم فاسكته أبو بكر وكان عمر يقول والله ما أردت بذلك إلا أني قد هيأت كلاما عجبني خشيت أن لا يبلغه أبو بكر. ثم تكلم أبو بكر فتكلم أبلغ الناس فقال في كلامه نحن الأمراء وأنتم الوزراء. فقال حباب بن المنذر لا والله لا نفعل منا أمير ومنكم أمير. فقال أبو بكر لا ولكن الأمراء وأنتم الوزراء هم أوسط العرب دارا وأعربهم أحسابا فبايعوا أمراء أبا عبيدة بن الجراح. فقال عمر بل نبايعك أنت فأنت سيدنا وخيرنا وأحبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأخذ عمر بيده فبايعه وبايعه الناس. فقال قائل قتلتم سعد بن عبادة؟ قال عمر قتله الله. وقال عبد الله بن سالم عن الزبيدي قال عبد الرحمن بن القاسم أخبرني القاسم أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت شخص بصر النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال في الرفيق الأعلى ثلاثا وقص الحديث. قالت فما كانت من خطبتهما من خطبة إلا نفع الله بها لقد خوف عمر الناس وإن فيهم لنفاقا فردهم الله بذلك. ثم لقد فسر أبو بكر الناس الهدى وعرفهم الحق الذي عليهم وخرجوا به يتلون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل إلى الشاكرين. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثنا جامع بن أبي راشد قال حدثنا أبو يعلى عن محمد بن الحنفية قال قلت لأبي أي الناس خير بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو بكر. قال قلت ثم من؟ قال عمر وخشيت أن يقول عثمان قلت ثم أنت؟ قال ما أنا إلا رجل من المسلمين. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع لي فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه وأقام الناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ماء. فأتى الناس أبا بكر فقالوا ألا ترى ما صنعت عائشة أقامت برسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ماء. فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم بادئ رأسه ولا فخذي قد نام فقال حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء. قالت فعاتبني وقال ما شاء الله أن يقول وجعل يدخلني بيده في خاصرتي فلا يمنعني من التحرك إلا مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذي. فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصبح على غير ماء فأنزل الله آية التيمم فتيمموا. فقال عصيب بن الحذير ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر؟ فقالت عائشة فبعثنا البئر الذي كنت عليه فوجدنا الإرث تحته. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن الأعمش قال سمعت زكوان يحدث عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه.
تابعه جرير وعبد الله بن داود وأبو معاوية ومحاذر عن الأعمش. وبه قال حدثنا محمد بن مسكين أبو الحسن قال حدثني يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان عن شريك بن أبي نمر عن سعيد بن المسيب قال أخبرني أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه توضأ في بيته ثم خرج فقلت لألزمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أكونن معه يومي هذا. قال فجاء المسجد فسأل عن النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا خرج وجاء هنا، فخرجت على أثره أسأل عنه حتى دخل بئر أريس فجلست عند الباب وبابها من جريد حتى قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجته فتوضأ فقمت إليه فإذا هو جالس على بئر أريس وتوسط خفها وكشف عن ساقيه ودلاهما في البير فسلمت عليه ثم انصرفت فجلست عند الباب فقلت لا أكونن بواب رسول الله صلى الله عليه وسلم اليوم. فجاء أبو بكر فدفع الباب فقلت من هذا؟ فقال أبو بكر فقلت على رسلك. ثم ذهبت فقلت يا رسول الله هذا أبو بكر يستأذن، فقال إذن له وبشره بالجنة. فأقبلت حتى قلت لأبي بكر ادخل ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبشرك بالجنة. فدخل أبو بكر فجلس عن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم معه في القدس فدلى رجليه في البير كما كان النبي صلى الله عليه وسلم وكشف عن ساقيه ثم رجعت فجلست وقد تركت أخي يتوضأ ويلحقني فقلت إن يريد الله بفلان يريد أخاه خيرا يأتي به. فإذا إنسان يحرك الباب فقلت من هذا؟ فقال عمر بن الخطاب. فقلت على رسلك. ثم جئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فقلت هذا عمر بن الخطاب يستأذن. فقال إذن له وبشره بالجنة. فجئت وقلت ادخل وبشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة. فدخل فجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخف عن يساره ودلى رجليه في البير ثم رجعت فجلست فقلت إن يرد الله بفلان خير يأتي به. فجاء إنسان يحرك الباب فقلت من هذا؟ فقال عثمان بن عفان. فقلت على رسلك. فجئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فقال إذن له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. فجئته فقلت له ادخل وبشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة على بلوى تصيبه. فدخل فوجد الخف قد فجلس وجاهه من الشق الآخر. قال شريك قال سعيد بن المسيب فأولتها قبورهم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن سعيد عن قتادة أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد أحدا وأبو بكر وعمر وعثمان فرجف بهم فقال اثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. وبه قال حدثنا أحمد بن سعيد أبو عبد الله قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا صخر النافع أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما أنا على بئر أنزع منها جاءني أبو بكر وعمر فأخذ أبو بكر الدلو فنزع ذنوبا أو ذنوبين وفي نفسه ضعف والله يغفر له. ثم أخذها ابن الخطاب من يدي أبي بكر فاستحالت في يده غربا فلم أرى قريا من الناس يفري فريه فنزع حتى ضرب الناس بأطن. قال وهب الأطن مبرك الإبل يقول حتى رويت الإبل فأناخت. وبه قال حدثنا الوليد بن صالح قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا عمر بن سعيد بن أبي حسين المكي عن ابن أبي مليكة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال إني لواقف في قوم فدعوا الله لعمر بن الخطاب وقد وضع على سريره إذا رجل من خلفي قد وضع مرفقه على منكبي يقول يرحمك الله إن كنت لأرجو أن يجعلك الله مع صاحبيك لأني كثيرا ما كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كنت أبو بكر وعمر وفعلت أبو بكر وعمر وانطلقت أبو بكر وعمر فإن كنت لأرجو أن يجعلك الله معهما فالتفت فإذا علي بن أبي طالب
وبه قال حدثنا محمد بن يزيد الكوفي قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن محمد بن إبراهيم عن عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سألت عبد الله بن عمرو عن أشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم قال رأيت عقبة بن أبي معيط جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي فوضع رداءه في عنقه فخنقه به خنقا شديدا فجاء أبو بكر حتى دفعه عنه فقال أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مناقب عمر بن الخطاب أبي حفص القرشي العدوي رضي الله تعالى عنه وعنهم. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا عبد العزيز بن الماجشون قال حدثنا محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيتني دخلت الجنة فإذا أنا بالرميساء امرأة أبي طلحة وسمعت خشفة فقلت من هذا فقال هذا بلال ورأيت قصرا بفنائه جارية فقلت لمن هذا فقال لعمر بن الخطاب فأردت أن أدخله فأنظر إليه فذكرت غيرتك فقال عمر بأبي وأمي يا رسول الله أعليك أغار. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنهم قال بينا نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال بين أنا نائم رأيتني في الجنة فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر فقلت لمن هذا القصر قالوا لعمر فذكرت غيرته فوليت مدبرا فبكى عمر وقال أعليك أغار يا رسول الله. وبه قال حدثنا محمد بن الصيد أبو جعفر الكوفي قال حدثنا ابن المبارك عن يونس عن الزهري قال أخبرني حمزة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بين أنا نائم شربت يعني اللبن حتى أنظر إلى الدي يجري في ذكبي أو قال في أغفاري ثم ناولت عمر قالوا فما أولت قال العلم. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا عبيد الله قال حدثني أبو بكر بن سالم عن سالم عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رأيت في المنام أني أنزع بدلو بقرة على قريب فجاء أبو بكر فنزع دنوبا أو قال دنوبين نزعا ضعيفا والله يغفر له. ثم جاء عمر بن الخطاب فاستحالت غربا فلم أرى بقريا يسري فريه حتى رمي الناس وضربوا بعدل. قال ابن جبير العبقري عتاق الزرابي وقال يحيى الزرابي الطنافس لها خمل رقيق مبسوطة كثيرة وهو سيد القوم أهل العبقرية. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال وحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد أن محمد بن سعد بن أبي وقاص أخبره أن أباه رضي الله عنه وعنهم قال استأذن عمر بن الخطاب على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده نسوة من قريش يكلمنه ويستبدلنه عالية أصواتهن على صوته فلما استأذن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قمنا فبادرنا الحجاب فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل عمر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك فقال عمر أضحك الله سنك يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عجبت من هؤلاء اللاتي كن عندي
فلما سمعنا صوتك ابتدرنا الحجاب. فقال عمر فأنت أحق أن يهبن يا رسول الله. ثم قال عمر يا عدوات أنفسهن أتهبنني ولا تهبن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقلنا نعم أنت أقض وأغلب من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه يا ابن الخطاب والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان ثالثا فجا قط إلا سلك فجا غير فجك. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس قال عبد الله بن مسعود ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر رضي الله عنه. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد عن ابن أبي مليكة أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم يقول وضع عمر على سريره فتكلفه الناس يدعون ويصلون قبل أن يرفع وأنا فيهم فلم يروني إلا رجل آخذ منكبي فإذا علي فترحم على عمر وقال ما خلفت أحدا أحب إلي أن ألقى الله بمثل عمله منك وأيم الله إن كنت لأظن أن يجعلك الله مع صاحبيك وحسبت أني كنت كثيرا أسمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول ذهبت أنا وأبو بكر وعمر ودخلت أنا وأبو بكر وعمر ورحت أنا وأبو بكر وعمر. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة وقال لي خليفة حدثنا محمد بن سواء وكهمة بن المنهال قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال صعد النبي صلى الله عليه وسلم أحدا ومعه أبو بكر وعمر وعثمان فرجف بهم فضربه برجله فقال اسقط أحد فما عليك إلا نبي وصديق أو شهيد. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر وابن محمد أن زيد بن أسلم حدثه عن أبيه رضي الله عنه وعنهم قال سألني ابن عمر عن بعض شأنه عن عمر فأخبرته فقال ما رأيت أحدا قد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم من حين قبض كان أجد وأجود حتى انتهى من عمر بن الخطاب. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه وعنهم أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة فقال متى الساعة قال وماذا أعددت لها قال لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فقال أنت مع من أحببت قال أنس فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت قال أنس فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لقد كان فيما كان قبلكم من الأمم ناس محدثون فإن يك في أمتي أحد فإنه عمر. زاد زكريا بن أبي زائدة عن سعد عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم قد كان في من كان قبلكم من بني إسرائيل رجال يكلمون من غير أن يكونوا أنبياء فإن يك في أمتي منهم أحد فعمر. قال ابن عباس رضي الله عنهما من نبي ولا محدث. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا عقيل عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن رضي الله عنه وعنهم قال
قال سمعنا أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما راع في غنمه عدا الذئب فأخذ منها شاة فطلبها حتى استنقذها فالتفت إليه الذئب فقال له من لهذا يوم السبع ليس لها راع غيري فقال الناس سبحان الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم فإني أؤمن به وأبو بكر وعمر وما تم أبو بكر وعمر. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني أبو أمامة بن سهل بن حنيف عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بين أنا نائم رأيت الناس عرضوا علي وعليهم خمس فمنها ما يبلغ السدي ومنها ما يبلغ دون ذلك وعرض علي عمر وعليه قميص اجتوه قالوا فما أولته يا رسول الله قال الدين. وبه قال حدثنا الصلت بن محمد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا أيوب عن ابن أبي مليكة عن المسور بن مخرمة قال لما طعن عمر جعل يعلم فقال له ابن عباس رضي الله عنهما وكأنه يجزعه يا أمير المؤمنين ولئن كان ذاك لقد صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأحسنت صحبته ثم فارقت وهو عنك راض ثم صحبت أبا بكر فأحسنت صحبته ثم فارقت وهو عنك راض ثم صحبت صحبتهم فأحسنت صحبتهم ولئن فارقتهم لتفارقنهم وهم عنك راضون. قال أما ما ذكرت من صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضاه فإنما ذاك من من الله من به علي وأما ما ذكرت من صحبة أبي بكر ورضاه فإنما ذاك من من الله جل ذكره من به علي وأما ما ترى من جزعي فهو من أجلك ومن أجل أصحابك والله لو أن لي طلاع الأرض ذهبا لافتديت به من عذاب الله قبل أن أراه. قال حماد بن زيد حدثنا أيوب عن ابن أبي مليكة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال دخلت على عمر بهذا. وبه قال حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني عثمان بن غياث قال حدثني أبو عثمان النهدي عن أبي موسى قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيطان المدينة فجاء رجل فاستفتح فقال النبي صلى الله عليه وسلم افتح له وبشره بالجنة ففتحت له فإذا أبو بكر فبشرته بما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله ثم جاء رجل فاستفتح فقال النبي صلى الله عليه وسلم افتح له وبشره بالجنة ففتحت له فإذا هو عمر فأخبرته بما قال النبي صلى الله عليه وسلم فحمد الله ثم استفتح رجل فقال ليفتح له وبشره بالجنة ألا بلوى تصيبه فإذا عثمان فأخبرته بما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله ثم قال الله المستعان. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني حيوة قال حدثني أبو عقيل دورة بن معبد أنه سمع جده عبد الله بن هشام رضي الله عنه وعنهم قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب مناقب عثمان بن عفان أبي عمرو القرشي رضي الله عنه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يحفر في رضومة فله الجنة فحفرها عثمان. وقال من جهز جيش العصاة فله الجنة فجهزه عثمان. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن أيوب عن أبي عثمان عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل حائطا وأمرني بحفظ باب الحائط فجاء رجل يستأذن فقال أذن له وبشره بالجنة فإذا أبو بكر ثم جاء آخر يستأذن فقال أذن له وبشره بالجنة فإذا عمر ثم جاء آخر يستأذن فسكت هنيهة ثم قال أذن له وبشره بالجنة ألا
جاء بلوى ستصيبه فإذا عثمان بن عفان. قال حماد وحدثنا عاصم الأحول وعلي بن الحكم أنهما سمعا أبا عثمان يحدث عن أبي موسى بنحوه. وزاد فيه عاصم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قاعدا في مكان فيه ماء قد انكشف عن ركبتيه أو قال ركبته فلما دخل عثمان غطاها. وبه قال حدثنا أحمد بن شبيب بن سعيد قال حدثنا أبي يونس قال ابن شهاب أخبرني عروة أن عبيد الله بن علي بن الخيار أخبره أن المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث رضي الله عنه وعنهم قالا ما يمنعك أن تكلم عثمان لأخيه الوليد فقد أكثر الناس فيه. فقصدت لعثمان حين خرج إلى الصلاة قلت إن لي إليك حاجة وهي نصيحة لك. قال يا أيها المرء. قال أبو عبد الله أراه. قال أعوذ بالله منك فانصرفت فرجعت إليهم إذ جاء رسول عثمان فأتيته فقال ما نصيحتك؟ فقلت إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق وأنزل عليه الكتاب وكنت ممن استجاب لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم فهاجرت الهجرتين وصحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورأيت هديه وقد أكثر الناس في شان الوليد. قال أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلت لا ولكن خلص إلي من علمه ما يخلص إلى العذراء في سترها. قال أما بعد فإن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق فكنت ممن استجاب لله ولرسوله وآمنت بما بعث به وهاجرت الهجرتين كما قلت وصحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وبايعته فوالله ما عصيته ولا غششته حتى توفاه الله عز وجل. ثم أبا بكر مثله ثم عمر مثله ثم استخلفت أفليس لي من الحق مثل الذي لهم؟ قلت بلى. قال فما هذه الأحاديث التي تبلغني عنكم؟ أما ما ذكرت من شان الوليد فسنأخذ فيه بالحق إن شاء الله. ثم دعا عليا فأمره أن يجلده فجلده 80. وبه قال حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا شاذان قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة الماجشون عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نعدل بأبي بكر أحدا ثم عمر ثم عثمان ثم نترك أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا نفاضل بينهم. تابعه عبد الله بن صالح عن عبد العزيز. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عثمان هو ابن موهب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جاء رجل من أهل مصر وحج البيت فرأى قوما جلوسا فقال من هؤلاء القوم؟ فقالوا هؤلاء قريش. قال فمن الشيخ فيهم؟ قالوا عبد الله بن عمر. قال يا ابن عمر إني سائلك عن شيء فحدثني هل تعلم أن عثمان فر يوم أحد؟ قال نعم. قال تعلم أنه تغيب عن بدر ولم يشهد؟ قال نعم. قال تعلم أنه تغيب عن بيعة الرضوان فلم يشهدها؟ قال نعم. قال الله أكبر. قال ابن عمر تعالى أبين لك أما فراره يوم أحد فأشهد أن الله عفى عنه وغفر له، وأما تغيبه عن بدر فإنه كانت تحته بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانت مريضة فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لك أجر رجل ممن شهد بدرا وسهمه، وأما تغيبه عن بيعة الرضوان فلو كان أحد أعز ببكر مكة من عثمان لبعثه مكانه، فبعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان، وكانت بيعة الرضوان بعدما ذهب عثمان إلى مكة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده اليمنى هذه يد عثمان، فضرب بها على يده فقال هذه لعثمان.
فقال له ابن عمر اذهب بها الآن معك. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سعيد عن قتادة رضي الله عنه وعنهم أن أنسا حدثهم قال سعد النبي صلى الله عليه وسلم أحدا ومعه أبو بكر وعمر وعثمان فرجف فقال اسكن أحد أظنه ضربه برجله فليس عليك إلا نبي وصديق وشهيدان. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قصة البيعة والاتفاق على عثمان بن عفان وفيه مقتل عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعنهم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن حسين عن عمرو بن ميمون قال رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعنهم قبل أن يساب بأيام بالمدينة وقف على حذيفة بن اليمان وعثمان بن حنيف قال كيف فعلتما أتخافان أن تكونا قد حملتما الأرض ما لا تطيق قال حملناها أمرا هي له مطيقة ما فيها كبير فضل قال انظرا أن تكونا حملتما الأرض ما لا تطيق قال لا فقال عمر لئن سلمني الله لا دعن أرامل آل العراق لا يحتجن إلى رجل بعدي أبدا قال فما أتت عليه إلا رابعة حتى أصيب قال إني لقائم ما بيني وبينه إلا عبد الله بن عباس غداة أصيبا وكان إذا مر بين الصفين قال استبوا حتى إذا لم ير فيهن خللا تقدم فكبر وربما قرأ بسورة يوسف بالنحل أو نحو ذلك في الركعة الأولى حتى يجتمع الناس فما هو إلا أن كبر فسمعته يقول قتلني أو قال أكلني الكلب حين طعنه فطار العيد بسكين ذات طرفين لا يمر على أحد يمينا ولا شمالا إلا طعنه حتى طعن 13 رجلا مات منهم 7 فلما رأى ذلك رجل من المسلمين طرح عليه برنسا فلما ظن العلج أنه مأخوذ نحر نفسه وتنابل عمر يد عبد الرحمن بن عوف فقدمه فمن يلي عمر فقد رأى الذي أرى أن نواحي المسجد فإنهم لا يدرون غير أنهم قد فقدوا صوت عمر وهم يقولون سبحان الله سبحان الله فسلى بهم عبد الرحمن بن عوف صلاة خفيفة فلما انصرفوا قال يا ابن عباس انظر من قتلني فجعل ساعة ثم جاء فقال غلام المغيرة قال السلام قال نعم قال قاتله الله لقد أمرت به معروفا الحمد لله الذي لم يجعل ميتتي بيد رجل يدعي الإسلام قد كنت أنت وأبوك تحبان أن تكثر العروج بالمدينة وكان العباس أكثرهم رفيقا فقال إن شئت فعلت وإن شئت قتلنا فقال كذبت بعدما تكلموا بلسانكم وصلوا قبلتكم وحجوا حجكم فاحتمل إلى بيته فانطلقنا معه وكأن الناس لم تصبهم مصيبة قبل يومين فقائل يقول لا بأس وقائل يقول أخاف عليه فأتي بنبيذ فشربه فخرج من جوفه ثم أتي بلبن فشرب فخرج من جوفه فعرفوا أنه ميت فدخلنا عليه فجاء الناس فدالوا يثنون عليه فجاء رجل شاب فقال أبشر يا أمير المؤمنين ببشر الله لك من صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقدم في الإسلام ما قد علمت ثم وليت فعدلت ثم شهادة قال بددت أن ذلك كفافا لا علي ولا لي فلما أدبر إذا إزاره يمس الأرض قال ردوا علي الغلام قال يا ابن أخي ارفع ثوبك فإنه أنقى لثوبك وأتقى لربك يا عبد الله بن عمر انظر ما علي من الدين فعزبوه فوجدوه 86,000 أو نحبه قال إن فعله مال آل عمر فأديه من أموالهم وإلا فسل في بني عدي بن كعب فإن لم تف أموالهم فسل في قريش ولا تعدهم إلى غيرهم فأدي عني هذا المال انطلق إلى عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها فقل يقرأ عليك عمر السلام ولا تقول أمير المؤمنين فإني لست اليوم للمؤمنين وقل يستاذن عمر بن الخطاب أن يدفن مع صاحبيه فسلم فاستاذن ثم دخل عليها فوجدها قاعدة تبكي فقال يقرأ عليك عمر بن الخطاب السلام ويستاذن أن يدفن مع صاحبيه فقالت كنت أريده لنفسي ولأوترن به اليوم على نفسي فلما أقبل قيل هذا عبد الله بن عمر قد جاء قال ارفعوني فأسنده رجل إليه فقال ما لديك قال الذي تحب يا أمير المؤمنين قد أذنت
قال الحمد لله ما كان شيء أهم إلي من ذلك، فإذا أنا قبضت فاحملوني ثم سلم فقل يستأذن عمر بن الخطاب فإن أذنت لي فأدخلوني، فإن ردتني فردوني إلى مقابر المسلمين. وجاءت أم المؤمنين حفصة والنساء تسير معها، فلما رأيناها قلنا فولجت عليه فبكت عنده ساعة، واستأذن الرجال فولجت داخلا لهم، فسمعنا بكاءها من الداخل فقالوا أوصي يا أمير المؤمنين استخلف. قال ما أجد أحق بهذا الأمر من هؤلاء النفر، أو قال الرات الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض. فسمى عليا وعثمان والزبير وطلحة وسعدا وعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهم، وقال يشهدكم عبد الله بن عمر وليس له من الأمر شيء كهيئة التعزية له، فإن أصابت الإمرة سعدا فهو ذاك، وإلا فليستعن به أيكم ما أمر، فإني لم أعزله من عجز ولا خيانة. وقال أوصي الخليفة من بعده بالمهاجرين الأولين أن يعرف لهم حقهم ويحفظ لهم حرمتهم، وأوصي بالأنصار خيرا الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم أن يقبل من محسنهم وأن يعفى عن مسيئهم، وأوصيه بآل الأمصار خيرا فإنهم ضد الإسلام وجبات المال وغيظ العدو، وأن لا يؤخذ منهم إلا فضلهم عن نظاهم، وأوصيه بالأعراب خيرا فإنهم أصل العرب ومادة الإسلام، أن يؤخذ من حواشي أموالهم وترد على فقرائهم، وأوصي بذمة الله وذمة رسوله صلى الله عليه وسلم أن يوفي لهم بعهدهم وأن يقاتل من ورائهم ولا يكلفوا إلا طاقتهم. فلما قبل خرجنا به فانطلقنا نمشي، فسلم عبد الله بن عمر قال يستأذن عمر بن الخطاب، قالت أدخلوه، فأدخل فوضع هنالك مع صاحبيه. فلما فرغ من دفنه اجتمع هؤلاء الرات، فقال عبد الرحمن اجعلوا أمركم إلى 3 منكم. قال الزبير قد جعلت أمري إلى علي، فقال طلحة قد جعلت أمري إلى عثمان، وقال سعد قد جعلت أمري إلى عبد الرحمن بن عوف. فقال له عبد الرحمن أيكما تبرأ من هذا الأمر فنجعله إليه والله عليه والإسلام لينظرن أفضلهم في نفسه، فأسكت الشيطان. فقال عبد الرحمن فتجعلونه إلي والله علي أن لا آلوا عن أفضلكم. قال نعم. فأخذ بيد أحدهما فقال لك قرابة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، والقدم في الإسلام ما قد علمت، فالله عليك لئن أمرتك لتعدلن، فلئن أمرت عثمان لتسمعن ولتطيعن. ثم خلا بالآخر فقال له مثل ذلك. فلما أخذ الميثاق قال ارفع يدك يا عثمان، فبايعه، فبايع له علي، وبلج أهل الدار فبايعوه. مناقب علي بن أبي طالب أبي الحسن القرشي الهاشمي رضي الله عنه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي أنت مني بان منك. وقال عمر رضي الله عنه توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنه راض. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز عن أبي حازم عن سالم بن سعد رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه. قال فبات الناس يذوقون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يرى. فقال أين علي بن أبي طالب؟ فقالوا يشتكي عينيه يا رسول الله. قال فأرسلوا إليه فأتوني به. فلما جاء بصق في عينيه فدعا له فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية. فقال علي يا رسول الله أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا. فقال انفض على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال كان علي رضي الله عنه قد تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في خيبر وكان به رمة، فقال أنا أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فخرج علي فلحق بالنبي صلى الله عليه وسلم. فلما كان مساء الليلة التي فتح الله في سباحها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
لأعطين الراية أو قال ليأخذن الراية غدا رجلا يحبه الله ورسوله أو قال يحب الله ورسوله يفتح الله عليه فإذا نحن بعلي فما نرجوه فقالوا هذا علي فأعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم ففتح الله عليه. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه أن رجلا جاء إلى سهل بن سعد رضي الله عنه وعنهم فقال هذا فلان لأمير المدينة يدعو عليا عند المنبر. قال فيقول ماذا؟ قال يقول له أبو تراب فضحك وقال والله ما سماه إلا النبي صلى الله عليه وسلم وما كان له اسم أحب إليه من أو فاستدعمت الحديث سهلا وقلت له يا أبا عباس كيف ذلك؟ قال دخل علي على فاطمة ثم خرج فاضطجع في المسجد فقال النبي صلى الله عليه وسلم أين ابن عمك؟ قالت في المسجد فخرج إليه فوجد رداء قد عن ظهره وخلص التراب إلى ظهره فجعل يمسح عن ظهره فيقول اجلس يا أبا تراب مرتين. وبه قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا حسين عن زائدة عن أبي حسين عن سعد بن عبيدة رضي الله عنه وعنهم قال جاء رجل إلى ابن عمر فسأله عن عثمان فذكر عن محاسن عمله قال لعل ذاك يسوءك؟ قال نعم. قال فأرغم الله بأنفك ثم سأله عن علي فذكر محاسن عمله قال هو ذاك بيته أوسط بيوت النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال لعل ذاك يسوءك؟ قال أجل. قال فأرغم الله بأنفك انطلق فجهد علي جهدك. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن الحكم أنه قال سمعت ابن أبي ليلى قال حدثنا علي أن فاطمة شكت ما تلقى من أثر الرحى فأتى النبي صلى الله عليه وسلم سبي فانطلقت فلم تجده فوجدت عائشة فأخبرتها فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته عائشة بمجيء فاطمة فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إلينا وقد أخذنا مضاجعنا فذهبت ليقوم فقال على مكانكما فقعد بيننا حتى وجدت برد قدمي على صدري وقال ألا أعلمكما خيرا مما سألتماني إذا أخذتما مضاجعكما تكبرا 34 وتسبحا 33 وتحمدا 33 فهو خير لكما من خادم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن سعد قال سمعت إبراهيم بن سعد عن أبي رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى. وبه قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن أيوب عن ابن سيرين عن عبيدة عن علي رضي الله عنه وعنهم قال اقضوا كما كنتم تقضون فإن أكرهوا الاختلاف حتى يكون الناس جماعة أو أموت كما مات أصحابي. وكان ابن سيرين يرى أن عامة ما يروى عن علي الكذب. مناقب جعفر بن أبي طالب الهاشمي رضي الله عنه وعنهم وقال له النبي صلى الله عليه وسلم أشبات خلقي وخلقي. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي بكر قال حدثنا محمد بن إبراهيم بن دينار أبو عبد الله الجواني عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم إن الناس كانوا يقولون أكثر أبو هريرة وإني كنت ألزم رسول الله صلى الله عليه وسلم بشبع بطني حين لا آكل الخمير ولا ألبس الحبير ولا يخدمني فلان وفلانة وكنت ألصق بطني بالحسباء من الجوع وإن كنت لأستقرب الرجل الآية وهي معي كي ينقلب بي فيطعمني. وكان أخير الناس للمسكين جعفر بن أبي طالب وكان ينقلب بنا فيطعمنا ما كان في بيته حتى إن كان ليخرج إلينا العقد التي ليس فيها شيء فيشقها فنلعب ما فيها. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا إسماعيل بن أبي خالد عن الشعبي أن ابن عمر رضي الله عنه وعنهم كان إذا سلم على ابن جعفر قال السلام عليك يا ابن ذي الجناحين. قال أبو عبد الله يقال كن في جناحي كن في ناحيتي كل جانبين جناحان. ذكر عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه.
وبه قال حدثنا الحسن بن محمد قال أخبرنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عبد الله بن المثنى عن ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس رضي الله عنه وعنهم أن عمر بن الخطاب كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب فقال اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فأسقينا فيسقون. مناقب قرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن فاطمة أرسلت إلى أبي بكر تسأله ميراثها من النبي صلى الله عليه وسلم مما أفاء الله على رسوله تطلب صدقة النبي صلى الله عليه وسلم التي بالمدينة وفدك وما بقي من خمس خيبر. فقال أبو بكر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركنا فهو صدقة إنما يأكل آل محمد من هذا المال يعني مال الله ليس لهم أن يزيدوا على المأكل وإني والله لا أغير شيئا من صدقات النبي صلى الله عليه وسلم التي كانت عليها في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولأعملن فيها بما عمل فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتشهد علي ثم قال إنا قد عرفنا يا أبا بكر فضيلتك وذكر قرابتهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم وحقهم. وتكلم أبو بكر فقال والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابته. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة عن واقد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر عن أبي بكر رضي الله عنه وعنهم قال ارقبوا محمدا في آل بيته. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن ابن أبي مليكة عن المسور بن مخرمة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فاطمة بضعة مني فمن أغضبها أغضبني. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة ابنته في شكواه التي قبل فيها فسارها بشيء فبكت ثم دعاها فسارها ضحكت قالت فسألتها عن ذلك فقالت سارني النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرني أنه يقبض في وجعه الذي توفي فيه فبكيت ثم سارني فأخبرني أني أول آل بيته أتبعه فضحكت. بسم الله الرحمن الرحيم. مناقب الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنه. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما هو حوارج النبي صلى الله عليه وسلم وسمي الحوارجون لبياض ثيابهم. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أخبرني مروان بن الحكم قال أصاب عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعنهم رعاف شديد سنة الرعاف حتى حبسه عن الحج وأوسى فدخل عليه رجل من قريش فقال استخلف فقال وقالوه قال نعم قال ومن فسكت فدخل عليه رجل آخر أحسبه الحارثة فقال استخلف فقال عثمان وقالوا فقال نعم قال ومن هو قال فسكت قال فلعلهم قالوا الزبير قال نعم قال أما بالذي نفسي بيده إنه لخيرهم وما علمت وإن كان لا أحبهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام قال أخبرني أبي قال سمعت مروان يقول كنت عند عثمان رضي الله تعالى عنه وعنهم أتاه رجل فقال استخلف قال وقيل ذلك قال نعم الزبير قال أما والله إنكم لتعلمون أنه خيركم ثلاثة. وبه قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز هو ابن أبي سلمة عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل نبي حوارجا وإن حوارج الزبير. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام
عن أبيه عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنت يوم الأحزاب جعلت أنا وعمر بن أبي سلمة في النساء فنظرت فإذا أنا بالزبير على فرسه يختلف إلى بني قريظة مرتين أو ثلاثة فلما رجعت قلت يا أبت رأيتك تختلف قال أوهل رأيتني يا بني قلت نعم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يأتي بني قريظة فيأتيني بخبرهم فانطلقت فلما رجعت جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبويه فقال فداك أبي وأمي وبه قال حدثنا علي بن حفص قال حدثنا ابن المبارك قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قالوا للزبير يوم اليرموك ألا تشد فنشد معك فحمل عليهم فضربوه ضربتين على عاتقه بينهما ضربة ضربها يوم بدر قال عروة فكنت أدخل أصابعي في تلك الضربات ألعب وأنا صغير وبه قال ذكر طلحة بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه وقال عمر توفي النبي صلى الله عليه وسلم وهو عنه راد وبه قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا معتمر عن أبيه عن أبي عثمان رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لم يبق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعد تلك الأيام التي قاتل فيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم غير طلحة وسعد عن حديثهما وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد قال حدثنا ابن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم قال رأيت يد طلحة التي وقى بها النبي صلى الله عليه وسلم قد شلت مناقب سعد بن أبي وقاص الزهري رضي الله تعالى عنه وبنو زهرة أخوال النبي صلى الله عليه وسلم وهو سعد بن مالك رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى قال سمعت سعيد بن المسيب قال سمعت سعد رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول سمع علي النبي صلى الله عليه وسلم أبويه يوم أحد وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا هاشم بن هاشم عن عامر بن سعد عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لقد رأيتني وأنا ثلث الإسلام وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثنا هاشم بن عتبة بن أبي وقاص قال سمعت سعيد بن المسيب يقول سمعت سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول ما أسلم أحد إلا في اليوم الذي أسلمت فيه ولقد مكثت 7 أيام وإني لثلث الإسلام تابعه أبو أسامة قال حدثنا هاشم قال حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا خالد بن عبد الله عن إسماعيل عن قيس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت سعد رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول إني لأول العرب رمى بسهم في سبيل الله وكنا نغزو مع النبي صلى الله عليه وسلم وما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى إن أحدنا ليدع كما يدع البعير أو الشاة ما له خلط ثم أصبحت بنو أسد تعذرني على الإسلام لقد خفت إذا وضل عملي وكانوا وشوا به إلى عمر رضي الله تعالى عنه قالوا لا يحسن يصلي قال أبو عبد الله ثلث الإسلام يقول وأنا ثالث ثلاثة مع النبي صلى الله عليه وسلم باب ذكر أسهار النبي صلى الله عليه وسلم منهم أبو العاص بن الربيع رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني علي بن حسين أن المسور بن مخرمة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال إن علي رضي الله تعالى عنه خطب بنت أبي جهل فسمعت بذلك فاطمة رضي الله تعالى عنها فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يزعم قومك أنك لا تغضب لبناتك وهذا علي ناكح بنت أبي جهل فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعته حين تشهد يقول أما بعد فإني أنكحت أبا العاص بن الربيع فحدثني وصدقني وإن فاطمة رضي الله تعالى بضعة مني وإني أكره أن يسوءها والله لا يجتمع بنت رسول الله وبنت عدو الله عند رجل واحد فترك علي الكتبة وزاد محمد بن عمرو بن حلحلة عن ابن شهاب عن علي بن حسين عن مسور رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ذكر سهرا له من بني عبد شمس فأثنى عليه في مطهرته إياه فأحسن قال حدثني فصدقني ووعدني فوفى لي
باب مناقب زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه مولى النبي صلى الله عليه وسلم. وقال البراء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: أنت أخونا ومولانا. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم بعثا وأمر عليهم أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه فتعن بعض الناس في إمارته، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن تطعنوا في إمارته فقد كنتم تطعنون في إمارة أبيه من قبل، وأيم الله إن كان لخليقا للإمارة وإن كان لمن أحب الناس إلي، وإن هذا لمن أحب الناس إلي بعده. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: دخل علي طائف والنبي صلى الله عليه وسلم شاهد وأسامة بن زيد وزيد بن حارثة متجعان، فقال: إن هذه الأقدام بعضها من بعض. قال: فسر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم وأعجبه وأخبر به عائشة رضي الله تعالى عنها. باب ذكر أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية، فقالوا: من يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال: ذهبت أسأل الزهري عن حديث المخزومية فصاح بي، قلت لسفيان فلم تحمله عن أحد. قال: وجدته في كتاب كان كتبه أيوب بن موسى عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن امرأة من دم بني مخزوم سرقت، فقالوا: من يكلم النبي صلى الله عليه وسلم فيها؟ فلم يجترئ أحد أن يكلمه، فكلمه أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه، فقال: إن بني إسرائيل كان إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف قطعوه، ولو كانت فاطمة لقطعت يدها. وبه قال حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا أبو عباد يحيى بن عباد قال حدثنا الماجشون قال أخبرنا عبد الله بن دينار قال: نظر ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم يوما وهو في المسجد إلى رجل يسحب ثيابه في ناحية من المسجد، فقال: انظر من هذا؟ ليت هذا عندي. فقال له إنسان: أما تعرف هذا يا أبا عبد الرحمن؟ هذا محمد بن أسامة. قال: فتأتى ابن عمر رضي الله تعالى عنهما رأسه ونقر بيديه في الأرض، ثم قال: لو رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحبه. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا معتمر قال: سمعت أبي قال حدثنا أبو عثمان عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما وعنهم حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يأخذه والحسن فيقول: اللهم أحبهما فإني أحبهما. وقال نعيم عن ابن المبارك قال أخبرنا معمر عن الزهري قال: أخبرني مولى أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه أن الحجاج بن أيمن بن أم أيمن، وكان أيمن أخا أسامة لأمه، وهو رجل من الأنصار، فرآه ابن عمر رضي الله تعالى عنهما لم يتم ركوعه ولا سجوده، فقال: أعد. قال أبو عبد الله: وحدثني سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عبد الرحمن بن نمر عن الزهري قال حدثني حرملة مولى أسامة بن زيد أنه بينهما هو مع عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما إذ دخل الحجاج بن أيمن فلم يتم ركوعه ولا سجوده، فقال: أعد. فلما بلى قال لابن عمر رضي الله تعالى عنهما: من هذا؟ قلت: الحجاج بن أيمن بن أم أيمن. فقال ابن عمر رضي الله عنهما: لو رأى هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحبه، فذكر حبه وما ولدته أم أيمن. قال أبو عبد الله: وزادني بعض أصحابي عن سليمان وكانت حاضنة النبي صلى الله عليه وسلم. باب مناقب عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال:
كان الرجل في حياة النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى رؤيا قصها على النبي صلى الله عليه وسلم، فتمنيت أن أرى رؤيا أقصها على النبي صلى الله عليه وسلم، وكنت غلاما شابا أعزبا، وكنت أنام في المسجد على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فرأيت في المنام كأن ملكين أخذاني فذهبا بي إلى النار، فإذا هي مطوية كطي البئر، وإذا لها قرنان كقرني البئر، وإذا فيها ناس قد عرفتهم، فجعلت أقول أعوذ بالله من النار، أعوذ بالله من النار، فرقيهما ملك آخر فقال لي لم ترى، فقصدتها على حفصة، فقصتها حفصة على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. قال سألم وكان عبد الله رضي الله تعالى عنه لا ينام من الليل إلا قليلا. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن أخته حفصة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها إن عبد الله رجل صالح، باب مناقب عمار وحذيفة رضي الله تعالى عنهما. وبه قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال لنا إسرائيل عن المغيرة عن إبراهيم أن القبة قال قدمت الشام فصليت ركعتين ثم قلت اللهم يسر لي جليسا صالحا، فأتيت قوما فجلست إليهم فإذا شيخ قد جاء حتى جلس إلى جنبي، قلت من هذا؟ قالوا أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه، فقلت إني دعوت الله أن ييسر لي جليسا صالحا فيسرك لي. قال ممن أتقى؟ قلت من أهل الكوفة. قال أوليس عندكم ابن أم عبد صاحب النعلين والوسادة والمطهرة، وليس فيكم الذي أداره الله من شيء من الشيطان، يعني على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم، أوليس فيكم صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم الذي لا يعلم أحد غيره. ثم قال كيف يقرأ عبد الله والليل إذا يغشى؟ فقرأت عليه والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى بالذكر والأنثى. قال والله لقد أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم من فيه إلى فيا. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن مغيرة عن إبراهيم قال ذهب علقمة إلى الشام، فلما دخل المسجد قال اللهم يسر لي جليسا صالحا، فجلس إلى أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه، فقال أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه ممن أنت؟ قال من أهل الكوفة. قال أليس فيكم أو قال منكم الذي أداره الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم، يعني من الشيطان، يعني عمارا؟ قلتم بلى. قال أوليس فيكم أو قال منكم صاحب السر الذي لا يعلم غيره إذا يعلمه غيره، يعني حذيفة رضي الله تعالى عنه؟ قلت بلى. قال أليس فيكم أو قال منكم صاحب السواك والسباد؟ قال بلى. قال كيف كان عبد الله يقرأ والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى؟ قلت والذكر والأنثى. قال ما زال بي هؤلاء حتى كادوا يستدلوني عن شيء سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. باب مناقب أبي عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا خالد عن أبي قلابة قال حدثني أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن لكل أمة أمينا، وإن أميننا أيتها الأمة أبو عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن صلة عن حذيفة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لأهل نجران لأبعثن حق أمين فأشرف أصحابه، فبعث أبا عبيدة رضي الله تعالى عنه. مناقب الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما. وقال نافع بن جبير عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عانق النبي صلى الله عليه وسلم الحسن. وبه قال حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة قال حدثنا أبي موسى عن الحسن أنه سمع أبا بكرة يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر والحسن إلى جنبه ينظر إلى الناس مرة وإليه مرة ويقول ابني هذا سيد ولعل الله أن يصلح به بين الفئتين من المسلمين. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال حدثنا أبو عثمان عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم إنه كان يأخذه والحسن
يقول اللهم إني أحبهما فأحبهما، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن الحسين حسين بن إبراهيم قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا جرير عن محمد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أتي عبيد الله بن زياد برأس الحسين رضي الله تعالى عنه فجعل في تفت فجعل ينقط وقال في حسنه شيئا، فقال أنس رضي الله تعالى عنه كان أشبههم برسول الله صلى الله عليه وسلم وكان مخزوبا بالبصرة. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني عدي يقول سمعت البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم والحسن بن علي على عاتقه يقول اللهم إني أحبه فأحبه. وبه قال حدثنا قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد بن أبي حسين عن ابن أبي مليكة عن نقبة بن الحارث رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رأيت أبا بكر رضي الله تعالى عنه وحمل الحسن وهو يقول بأبي شبيه بالنبي صلى الله عليه وسلم ليس شبيه بعلي، وعلي رضي الله تعالى عنه يضحك. وبه قال حدثنا يحيى بن معين وصدقة قال أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن واقد بن محمد عن أبيه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال أبو بكر أرقبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في أهل بيته. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف عن معمر عن الزهري عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لم يكن أحد أشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم من الحسن بن علي رضي الله تعالى عنه. وقال عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن محمد بن أبي يعقوب قال سمعت ابن أبي نعم يقول سمعت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم وسأله رجل عن المحرم قال شعبة أحسبه يقتل الذباب، فقال أهل العراق يسألون عن قتل الذباب وقد قتلوا ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم هما ريحانتاي من الدنيا. باب مناقب بلال بن رباح مولى أبي بكر رضي الله تعالى عنه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم سمعت دفن عليك بين يدي في الجنة. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن محمد بن المنكدر أن قال أخبرنا جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا يعني بلالا رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا ابن نمير عن محمد بن عبيد قال حدثنا إسماعيل عن قيس أن بلالا رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لأبي بكر رضي الله تعالى عنه إن كنت إنما اشتريتني لنفسك فأمسي، وإن كنت إنما اشتريتني لله فدعني وعمل الله. بعد مناقب ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن خالد عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال ذمني النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره وقال اللهم علم الحكمة. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث وقال اللهم علمه الكتاب. قال حدثنا موسى قال حدثنا بهيب عن خالد مثله. قال البخاري والحكمة الإصابة في غير النبوة. بسم الله الرحمن الرحيم. مناقب خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا أحمد بن واقد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عبيد قال عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نعى زيدا وجعفرا وابن رواحة للناس قبل أن يأتيهم خبرهم، فقال أخذ الراية زيد فأصيب ثم أخذها جعفر فأصيب ثم أخذها ابن رواحة فأصيب وعيناه تذرفان حتى أخذها طيف من سيوف الله حتى فتح الله عليهم. باب مناقب سالم مولى أبي حذيفة رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن إبراهيم عن مسروق قال ذكر عبد الله عند عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم، فقال ذاك رجل لا أزال أحبه بعدما سمعت رسول الله
الله صلى الله عليه وسلم يقول استقرئوا القرآن من 4 من عبد الله بن مسعود فبدأ به وسالم المولى أبي حذيفة وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل قال ولا أدري بدأ بأبي وبمعاذ بن جبل. مناقب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن سليمان قال سمعت أبا وائل قال سمعت مسروقا قال عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن فاحشا ولا متفحشا وقال إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا. وقال استقرئوا القرآن من 4 من عبد الله بن مسعود وسالم مولى أبي حذيفة وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل. وبه قال حدثنا موسى عن أبي عوانة عن مغيرة عن إبراهيم عن علقمة قال دخلت الشام فصليت 2 ركعتين فقلت اللهم يسر لي جليسا صالحا فرأيت شيخا مقبلا فلما دنا قلت أرجو أن يكون استجابا. قال من أين أنت؟ قلت من أهل الكوفة. قال أفلم يكن فيكم صاحب النعلين والوسادة والمدهرة أولم يكن فيكم الذي أجير من الشيطان أولم يكن فيكم صاحب السر الذي لا يعلمه غيره. كيف قرأ ابن أم عبد والليل إذا يخشى فقرأت والليل إذا يخشى والنهار إذا تجلى والذكر والأنثى فقال أقرأنيها النبي صلى الله عليه وسلم فاه إلى فيا فما زال هؤلاء حتى كادوا يردونني. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال سألنا حذيفة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن رجل قريب الصمت والهدي من النبي صلى الله عليه وسلم حتى نأخذ عنه. قال ما أعلم أحدا أقرب صمتا وهديا ودلا بالنبي صلى الله عليه وسلم من ابن أم عبد. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا إبراهيم بن يوسف بن أبي إسحاق قال حدثني أبي عن أبي إسحاق قال حدثني الأسود بن يزيد قال سمعت أبا موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قدمت أنا وأخي من اليمن فمكثنا حينا ما نرى إلا أن عبد الله بن مسعود رجل من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم لما نرى من دخوله ودخوله على النبي صلى الله عليه وسلم. ذكر معاوية رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا الحسن بن بشر قال حدثنا المعافى عن عثمان بن الأسود عن ابن أبي مليكة قال أوتر معاوية رضي الله تعالى عنه بعد العشاء بركعة وعنده مولى لابن عباس فأتى ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فقال دعوا فإنه قد سحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة قيل لابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم هل لك في أمير المؤمنين معاوية فإنه ما أوتر إلا بواحدة قال أصاب إنه فقيه. وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي التياح قال سمعت حمران بن أبان عن معاوية رضي الله تعالى عنه وعنهم قال إنكم لتصلون صلاة لقد سحبنا النبي صلى الله عليه وسلم فما رأيناه يصليهما ولقد نهى عنهما يعني الركعتين بعد العصر. باب مناقب فاطمة رضي الله تعالى عنها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة سيدة نساء أهل الجنة. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن ابن أبي مليكة عن المسور بن مخرمة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فاطمة بضعة مني فمن أغضبها فقد أغضبني. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال أخبرنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة ابنته بشكواه التي قبض فيها فسارها بشيء
شيء فبكت ثم دعاها فسارها فضحكت فقالت فسألتها عن ذلك فقالت سارني النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرني أنه يقبل في وجعه الذي توفي فيه فبكيت ثم سارني فأخبرني أني أول أهل بيت أتبعه فضحكت. فضل عائشة رضي الله تعالى عنها. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أبو سلمة إن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما يا عائش هذا جبرائيل يقرئك السلام فقلت وعليه السلام ورحمة الله وبركاته ترى ما لا أرى تريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال وحدثنا عمرو قال أخبرنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا مريم بنت عمران وآسية امرأة فرعون وفضل عائشة على النساء كفضل الثريد على صائر الطعام. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر عن عبد الله بن عبد الرحمن أنه سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد قال حدثنا ابن عون عن القاسم بن محمد أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم اشتكت فجاء ابن عباس فقال يا أم المؤمنين تقدمين على فرس صدق على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أبي بكر. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت أبا وائل قال لما بعث علي عمارا والحسن إلى الكوفة ليستنفرهم خطب عمار فقال إني لأعلم أنها زوجته في الدنيا والآخرة ولكن الله ابتلاكم لتتبعوه أو إياها. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها استعارت من أسماء قلادة فهلكت فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا من أصحابه في طلبها فأدركتهم الصلاة فصلوا بغير وضوء فلما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم شكوا ذلك إليه فنزلت آية التيمم. قال أسيد بن حضير جزاك الله خيرا فوالله ما نزل بك أمر قط إلا جعل الله لك منه مخرجا وجعل للمسلمين فيه بركة. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان في مرضه جعل يدور في نسائه ويقول أين أنا غدا أين أنا غدا حرصا على بيت عائشة. قالت عائشة فلما كان يومي سكنا. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد قال حدثنا هشام عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان الناس يتحرون بهداياهم يوم عائشة. قالت عائشة فاجتمع صواحبي إلى أم سلمة فقلنا يا أم سلمة والله إن الناس يتحرون بهداياهم يوم عائشة وإنا نريد الخير كما تريده عائشة فمري رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأمر الناس أن يهدوا إليه حيثما كان أو قل حيثما دارا. قالت فذكرت ذلك أم سلمة للنبي صلى الله عليه وسلم. قالت فأعرض عني فلما عاد إلي ذكرت له ذاك فأعرض عني فلما كان في الثالثة ذكرت له فقال يا أم سلمة لا تؤذيني في عائشة فإنه والله ما نزل علي الوحي وأنا في لحاف امرأة منكن غيرها. باب مناقب الأنصار والذين تبوأوا الدار والإيمان. ये कोई पार्वजन है उनके वालिद और बड़े भाई का इंतकाल हो गया। आप
الله